السلام عليكم، مرحبا بكم حبيبات قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا بصحة جيدة يا رب. خواتاتي نصلوا ونسلموا على حبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. خياتي ما تنسونيش بال j'aime بالاشتراك في القناة اللي ماشي مشتركة في قناتي فضلا وليس امرا. ويلا نبداو la vidéo تاعنا. هنا خياتي كما كنتو تشوفوا راح ندير معاكم شوربة تاع لسان الطير ولا لسان العصفور، كل واحد كيفاش يعيط لها. خياتي هنايا عندي المقادير، مقادير جد بسيطة. هنا واش كاين عندي خواتاتي؟ عندي طرف تاع الدجاج، غير واش عندك، المهم غير علبنا خواتاتي، واللي تحب دير طرف كبار دير. هنا عندي طرف تاع الدجاج راكو تشوفوا فيهم. هنا عندي حبه نتاع قرعه وحبه زروديه وحبه بصل متوسطه، الحبة تاع البصل كنت رابيتها. وعندي حشيش ولا مع قزبر. هذا مكان، هذا واش نحتاج. و les épices bien sûr، عندي قرفه عود، عندي ملح، فلفل كحل، وعندي راس الحانوت و les épices تاع الشوربة. انا هذا واش درت فيها. وعندي طوماطيش تاع الحب وعندي طوماطيش تاع الباطا. هادو هما المقادير اللي خدمت بهم انا يا خواتاتي. وهنا يا خواتاتي في القدرة هذه تاع الطين دائما نقصوا لها النار وديروا لها هذاك ال grillage، دائما ديروه هكذا باش ما تطرطق لكمش خواتاتي، ونقصوا لها النار. انا هنا غير قيس ما تسخن لي شوية برك ونقص للنار هكذا خواتاتي. درت الزيت هذيك سخنت وحطيت عليها الدجاج. دائما خلوا الزيت تسخن باش الدجاج ما يلصق لكمش. ونحرك هذاك الدجاج مرة على مرة، نقلب هذاك الدجاج. وهنا خياتي هنا قهوة تاعي نشرب فيها مع الحشا، ما شربتهاش اني نشرب فيها معاكم خواتاتي. كل يوم واش نديرو خواتاتي، مرة هكذا فريك، مرة لسان الطير، مرة vermicelle، هكذا باش ما نملوش. وهنا يا خياتي بعد ما تقلالي هذاك اللحم، هذاك الدجاج عفوا، انا يا شربه هذه تاع لسان الطير نحبها خواتاتي بالدجاج. وهنا خياتي شوفوا حبيت نوريكم باش اللي ما يعرفش، اللي ما تعرفش تولي تعرف خواتاتي. هذه هي لسان الطير خواتاتي، تجي من جهة pointue والجهة الاخرى تجي مدورة، والتليتلي تجي pointue على الجهتين خواتاتي. هاي لكم باش تشوفوا الحبة مليح. هذه هي لسان الطير، تجي pointue من جهة وتجي مدورة من جهة. وهاو لكم خواتاتي الدجاج تاعي راهو يتقلى، نقلي مليح هذاك الدجاج اخواتي هكذا باش تجيني بنينه. وهنايا ندير الزروديه والبصل. الزروديه هنايا قطعتها لخاطر نعرفوا الزروديه تجي ما تجيش يعني طرية كيما القرعة، القرعة طيب ثم الزروديه قطعوها، الا كانت الحبة كبيرة ديروا كيما انا قطعتها على 3 هكذا خياتي. نزيد نديرهم يتقلاو، وندير كميشه صغيرة برك تاع الحميصه، ما كثروش بزاف الحميصه غير على البنه هكذا برك. وندير القزبر ولا حشيش، كل واحد كيفاش يسميه هكذا. خليه هكذا صحيح باش من بعد نحيه. ندير les épices، فلفل كحل، راس الحانوت، و les épices خاصين بالشربه. هذا مكان خواتاتي. والملح هنا اخواتي، هذه تاع لسان طير نحبها انا بالدجاج، ما نحبهاش باللحم. ونديرو عود نتاع القرفه خواتاتي. هنا العود تاع القرفه اخواتي دائما شلوه surtout من الداخل، انا يا كي نخاف منه نشلو ونزيد نفتحو هكذا ونشوف كش حاجة باقية هكذا خياتي. زدت درت هذاك العود نتاع القرفه. ندير الملح، الملح درت نص مغرف تاع عشاء ملح هكذا لخواتاتي الصغارات اللي راهم دخلوا للمطبخ. هذه دايما نحطها خواتاتي ونصيب روحي كاع ماشي حاطه فيها، نحط في الطبسي ولا. هنا درت نص مغرف تاع طوماطيش خواتاتي. اللي تعرف كاش طوماطيش تكون la marque تاعها شابه خلولي في التعليقات. انا ني نشري طوماطيش والله غير تجيني خواتاتي قارصه. ونخلط مليح ونخليهم يزيدوا يتقلاو. خواتاتي انايا الشوربة تاعي نخليها تتقلى حتى 20 دقيقة وهي تقلى، خاصة اذا درتها في القدرة نتاع الطين. والقدرة نتاع الطين دائما خواتاتي نسخنوا الماء دائما نسخنوه اخواتي. هنا ندير الطماطيش هذه congelée. خاطر كي نقلو مليح خلوها الشوربة لازم تحب تقلي يا خواتاتي، دائما قلوها خلوها تتقلى في راحتها، قلوها مليح ما تقلقوش عليها. ودائما الشوربة نمرقو بالماء السخون. هنا خواتاتي بعد ما مرقتها كتشوفوا فيها مرقت بالماء السخون، نخليها طيب في غرضها على نار قليله، ومن بعد نرحي كامل هذاك الخضرة وندير التليتلي نتاعي، وما ننساوش القرن تاع الحار، نخلي هذاك الحار يطلق فيها، ومن بعد تشوفوها واجدة. وهاي لكم اخواتي شوربة تليتلي نتاعي على الطريقة نتاعي bien sûr. خياتي هاي لكم درت لها شوية قزبر من الفوق، وانا الشوربة خواتاتي نحبها بالبوراك وكل واحد كيفاش. انا الشوربة ما نحبش ناكلها بالخبز، ناكلها وحدها ولا بالبوراك. وهاي لكم جات ما شاء الله، جات روعه خواتاتي. هذا هو la vidéo تاعي تاع نهار اليوم حبيبة قلبي، ان شاء الله يكون نال الاعجاب نتاعكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.